اهلا بيكم، ازيكم؟ النهارده بقى ليكم عندي هديه حلوه قوي بمناسبه دخول المدارس، دخول الشتاء. محتاجين يكون في التلاجة عندنا جبنات، وتكون الجبنه حلوه نحتفظ بيها في البيت علشان اي وقت نعوزها بنلاقيها. جالي النهارده حاجه لذيذه. بصوا الشحن اهو جالي زي ما انتم شايفين. احلى هديه من المالك البان ومزارع المالك. بعت لي الهديه الجميله دي. بصوا الصفيحه حلوه قد ايه، وما شاء الله يعني كتير كتير. انا بجد حتى ما وزنتهاش ومش عارفه قد ايه، بس دي حاجه تكفيني لمده طويله، احتفظ بيها في التلاجة. بجد فتحتها هقول لكم رايي فيها بصراحه. ليه بقى؟ لان انا دقتها ولازم يكون رايي بصراحه علشان يكون في مصداقيه. تعالوا بقى نفتح البان المالك ونشوف جبنة المالك الخالية من الفورمالين اللي معمولة بلبن جميل وطبيعي. هقول لكم رأيي وطعمها ايه. بصوا ادي جبنة المالك، حبيت اوريكم بس الصفيحة الاول، وهنفتحها دلوقتي عشان تشوفوا بس شكل العبوة عاملة ازاي. حاجة كده جميلة. بصوا زي ما احنا شايفين اهي. تعالوا بقى نفتحها ونشوف مع بعض الجبنة الجميلة. احلى جبنة بجد، دمياطي خطيرة. تعالوا بقى نفتح ونشوف الجبنه مع بعض. بصوا طبعا ايه، انا هلبس كده جوانتي بسرعه ونشوف ايه الجبنه معانا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اهو هفتحها كده. انا عايزاكم بس تشوفوا شكل العبوه عامله ايه. بصوا ما شاء الله. بصوا اهي. بصوا معايا قطعه الجبنه عامله ازاي، جميلة جدا جدا جدا. تعالوا نطلع كمان قطعة طبعا محطوطة في مية. بصوا نطلع هي كده مربعات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. بصوا شايفين ادي معايا قطعة الجبنة زي ما احنا شايفين. انا هشيل بقى العبوة دي كده هوريكم بقى. بصوا الجبنة شايفين، بصوا بالشكل اللي احنا شايفينه ده اهي. ادي معانا بصوا زي ما انتم شايفين. بصوا الجبنه بجد والله العظيم حاجه كده جميله. حتى ملمسها شايفين ناعم ناعم اهو زي ما احنا شايفين كده. بصوا اهي جبنه بيضه خاليه من الفورمالين، بصراحه حافظينها بطريقه جميله قوي. بصوا القطعه نفسها، بصوا شايفين بيضه وجميله. هي دي بقى الجبنه الدمياطي الخطيره اللي احنا كلنا بندور عليها. تعالوا بقى ايه اقول لكم، معموله من لبن حليب طازج جدا، جاموسي كامل الدسم، طريه ناعمه ملمسها حلو جدا، وكمان خاليه من الفورمالين. ده اهم حاجه ان احنا بندور عليها، انها تكون خاليه من الفورمالين. ده زائد بقى التغليف بتاعها، وطبعا فيها الميه بتاعتها اللي احنا بنحتفظ بيها جوه التلاجة. تعالوا نعمل سندوتشات بسيطه. بوريكم بقى نعمل سندوتشات. انا عايزه اوريكم بس عامله ازاي لما بنيجي نعمل الساندوتش. طبعا احنا طبيعي بنجيب العيش فينو بقى باتي بان زي ما احنا عايزين. انا عايزه اوريكم حتى وهي بتتقطع. بصوا شايفين بسم الله ما شاء الله تقطيعها جميل جدا جدا. اهو ادينا بنعمل كده وبنبتدي ناخد الجبنه. انا عايزه اوريكم، شوفوا في الساندوتش بتعمل ايه اهي زي ما احنا شايفين جميلة جدا. بصوا وبتبقى معانا طرية وملمسها ناعم وجميلة قوي. شايفين بصوا شايفين الجبنة معايا حلوة قوي. نبتدي نحط طبعا فيها الطماطم وبناكلها بالشكل الجميل، وبنقدم طبعا معاها زيتون لولادنا نحطها في اللانش بوكس زي ما احنا شايفين. معايا احلى جبنة المالك. جبنة المالك ملمس وطعم ولون، وزي ما احنا شايفين بجد بجد اطلبوها. هسيب لكم اللينك تحت الفيديو لانها فعلا جبنة. انا هشيل الطماطم بجد جميلة. اطلبوها مش هتندموا. نصيحة من شيف عزة حسين. المالك من أجمل وأطعم وأجود الجبنات.